لما البنت تقوم لتطبخ تفتح لها قناة ام فهد على اليوتيوب، بتتبع الوصفة والمقادير بالحرف وبتطلع معها احلى طبخ. بينما الولد بيكون بده يساوي شاورما وبالغلط بيعمل ملوخية. البنت تطبخ باحترافية كاملة ومن ما حتى تتعذب، بينما الولد بيجي ليكسر بيضة وبعدها بيغسل ايده وبيحط عليها ملح وبيقلبها وبيغسل ايده وبيشعل النار تحتها وبيغسل ايده، وبعد ما يغسل ايده كمان بيغسل ايده. البنت بعد ما تخلص طبخ بيطلع معاها صحنين وشوكة بس للجلي، بينما الولد بيطلع من وراه برج كامل. والمشكلة انه حتى البيضة اللي هو طبخها بتطلع محروقة. الفيديو الكامل بالقناة.